تحكمت ب10 سنوات، والدراري اللي معايا زوج تحكموا ب 15 سنه، 15 سنه. علقني، دار لي راسي لتحت ورجلي الفوق، كيكب عليا الماء بالكابل ديال الضو، ما فكني حتى ل5 الصباح. واش الظلم من طرف جميع الموظفين ولا من بعض لا؟ الموظفين؟ لا لا، ماشي من جميع الموظفين. كاينين اللي الله يعمرها دار. كاين اللي كانت موظفة انا كتبكي عليا، تمشط ليا شعري، تضفر ليا، كنت كنبقى فيها، كتحن فيا بزاف د الحوايج. وكاين موظفات عنيفات. السجينه يلا كتدخل مسكينه باقا ما عارفه ولا كتدخل كتجلس، كيبداو كيدوروا عليها بالعينين. علاش كيدوروا عليها؟ ال pièce اللي فوق جلدها خصها تحيد، خصها ديك الساعة يحيدوها لها. كاينه هي عندها هواية ديال الحبس، كتخرج وكترجع للحبس، هي كدير motif، كتقول لك انا بنت الحبس. كيفاش بنت الحبس؟ تقول لك انا بنت الحبس، ما عندي انا باش نعس في الشارع مكرفصه، لما ندير motif وندخل الحبس نريح فين نرتاح. هي بحال ما هكا. كيولي العالم ديالها هو الحبس. العالم ديالها هو الحبس. كتقول لك انا بحال هكا، بهاد la façon، كتقول لك انا بنت الحبس. في وقت السيبه. وقت حتى من الشراب كان شربته، حتى من الغبرة كانت درتها، حتى من الحشيش كان كميتو، اي حاجة درتها في سجن عكاشه. الا بغيتي بصح تندمجي باش تخرجي من داك السجن وتكون عندك عقلية زوينة ومفتحه، راه كتدخلي كتعلمي صنعه وكتدخلي سوق راسك، والحمد لله كاين اللي سهل عليه الله بهاد الطريقة هذه. حتى شي واحد ما رحمني من اقرب الناس ديال من لحمي ودمي، ما رحمونيش وما رحمنيش المجتمع. قليل اللي كيرحمني، لدرجة كنلقى الخير في الناس وما كنلقاهمش في.